ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم إني أعوذ بك من أن أشرك بك شيئا وأنا أعلم به وأستغفرك لما لا أعلم به تبت عنه وتبرأت من الكفر والشرك والكذب والغيبة والبدعة والنميمة والفواحش والبهتان والمعاصي كلها وأسلمت وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله. آمنت بالله كما أسمائه وصفاته وقبلت جميع أحكامه وإقرار باللسان وتصديق بالقلب. آمنت بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر والقدر خيره وشره من الله تعالى والبعث بعد الموت. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إنا نستعينك ونستهديك ونستغفرك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير كله ونشكرك ولا نكفرك ونخلعك ونترك من يهجرك. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد لابنك ونسعى ونعبد ونرجوك ونخشى عذابك من عذاب الجد والكفار والحقيق. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه ومنقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا إن ناشئة الليل هي أشد وطئا قيلا إن لك في النهار سبحا طويلا واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو متخذ وكيلا واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا وذرني والمؤمنين إن أحمد وماهلهم قليلا إن لدينا أنقاذ